شاء الله جتني عالم، والله العظيم ما احلف لكم، يعني ماكو هيك عزيمه، ماكو هيك عزيمه، ماكو هيك بالدنيا كلها ماكو. هذا خشي طلعوا زعلانين. ليش؟ يقول كل شيء ما مسويت لنا انت. لا. اي والله. يعني كل هاي؟ كل هاي يقول مقصرت ويانا. بالطيارات الاكل. طيارات بالاكل طيارات. يعني ترى ماكو هيك عزيمة عمي، ماكو هيك عزيمة. كم ذبيحة ذبحت؟ يقول لك ذابح ما ادري ايش قد 10,000 ناقة. الله لا تشذبنا، الله لا تشذبنا، قاطره مقطوره اجيب طلياني وهوش ها وشرط كله شوي. ها الله شوي. طباخين دول الفول، حتى براك التركي جايبه يمكن. براك بس يشرف عليهم. ها والله الشعرية هذا كله بالخباطات، واصب لهم بالخباطات واصب لهم. وكل هذا وما مسوي لهم. وما راضين علي، هسه متزعلين وياي. الله يعينك. هاي شو تسوي؟ يلا وذب الشط، يلا هاي.